صباح الخير عليكم المتتبعين العزاز الغاليين. دابا كما شفتوا راني مازال عند بنتي مريم، الله يكبر بك. هذا هو الطوار ديالنا. مرحبا بكم العزاز الغاليين. تلفت تمامكم. صباح الخير عليكم خوتي المتتبعين، خالتي بشرى، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ مرحبا بيا في القناة ديال بشرى. شكرا على التعاليق الايجابية اللي كتخليونا، التعاليق الزوينة، والله يجازيكم بخير، الله يكبر بكم الحباب ديالي. والله ملي كندخل وكنلقاكم سكوت كتساندو خالتي بشرى كنفرح بزاف، والله يخطيكم وراكم نتوما هما الكل في الكل، بلا بكم ما تكون حتى شي حاجة. ايوا خالتي بشرى مسكينه راه كانت غتمشي بحالها، قلت لها زيدي جلسي معايا شي شوية وراني موانسه انا وياها. دابا تمشي مسكينه دويتها وراه ما دوب لها غا دويتها وليداتها مسكينه. الله يكبر بك. وقتاش ما بغيتني نونسك نجي عندك على الراس والعين، وراك عزيزه وغاليه. الله يحفظك ليا. قبلوا علينا الحباب، وهذا طيرنا المتواضع، قهوة واتاي، سادين بابنا، كيعرفونا الناس لا فايقين ولا راكدين ولازمين عارنا المشاهدين. كتكون مريم ساكنة في واحد الدويره ما كيجيبوا لها الناس لا الحس، ما تعرفوا ولا فايقه ولا ناعسه. وزادت كملت عليا بشرى، لقيت مع من نتهاود. ايوا ما كنخرجوا ما تنضربوا، الحمد لله. كنخرجوا غنتبردوا شوية في عشية هكايا وكندخلوا شوية، الحمد لله. خالي فرحتي مع مريم وجمعنا وضحكنا وهضرنا، والله العظيم الا قلت كما قلت لكم العزاز الغاليين راه بحال مع فاطمة الزهراء بنتي، الحمد لله الحمد لله والشكر لله. حتى هي مقبولة ومبشوره، وماشي شي بنت اللي غادي تقنط منا ولا غاد شي حاجة نهائيا. العزاز الغاليين الله يجعل سيدي ربي كما كبرت بيا. مرحبا بك بشرى، الله يكبر بها، انا معاها عبد الدعاء العزاز الغاليين. الله يحفظ لها البنوته ديالها العزيزة الغالية اللي جمعتنا، يا ربي تجمع لها كل خير من عند الله. امين. يخلي لك بنياتك ويخلي لك العزري ساره، كما جمعتنا ساره يا ربي يجمع شمله وسهل عليها، وهي السبب في كل شيء العزاز الغاليين، هي السبب فيكم بعد الله تعالى وبركة. اللي دخلتوا عندي وحنيتوا فيا الله يجعل سيدي ربي يحن فيكم. كل من تلقى شي بصمة، كل من وقف معايا يا ربي تسهل عليه ويا ربي تغنيه. اللي مريض الله يشافيه، اللي مجنون الله يطلق سراحه، الاولاد اللي يقراو يا ربي ننجحهم، والله يحفظ جميع الناس داخل المغرب وخارج المغرب. هذا هو الفطور ديالنا العزاز الغاليين. وقابلوا على هذا التصوير ديالي. الصباح قالت لي مريم تعالي، قالت لي خالتي بشرى راه تتقولوا لها راكي تتقلبي المقاطع، كتسبقي التالي وهو الاول، فهمتوني؟ هي مسكينه ما تتعرفش، كتمشي تمونطي كتسبق المقاطع التواله هما الاولى، ما تتعرف مسكينه وكتصيفط الفيديو. وقالت لي عطيني نصاوب لك، زعما انا ما نشوفها عندها الترابي وداك الشيء وباقيه مريضه ما نبغيش نبرزطها، نوريها غير نوريها باش الفيديو تبقى تحطو قادد وصافي. والله الا قالت لي ما عليها والو، الله يخليكم صحتكم. انا ما نعرف لا تعاليق، ما نعرفش ليا نقول لكم، الا كنتو غتشكروني الله يخليكم تعاليق زوينة والله الا الحمد لله. الله تيقولوا لك بغيناك تبقاي مع مريم. وشوفوا بشرى ما جايبها عندي لا جوع، ما جايبها عطش، ما جايبها عرا، خيرها في دارها. هي مسكينه جات كتبغيني وجات على قبل القناة ديالها باش تدخلوا عندها الحباب ديالي. فيا المشاهدين الا كنتو كتبغيوها دخلوا عندها ودعموا لها القناة وتفرجوا لها في الفيديو، راه كل واحد خيره في دارو، حتى واحد ما كيسعى الاخر. والله يخليكم ليا. وربي كتجي عندي بشرى كتمد يدها معايا وتتعاونني باش كتصور حتى هي شوية داك الفيديو، شنو غتصور فيها المتابعين. ما تبقاوش الحباب تخليو لها شي تعاليق ماشي تلهيه. وهذا ما كان الحباب، والله يحفظكم لينا. بشرى عزيزه وغاليه، الله يحفظكم لينا، بلا ما تنساوش وصلوني عليها. الله يخليكم لينا. يلا خالتي تبارك الله عليكم. تبارك الله عليكم المتتبعين ديالي، كي بقيتوا لاباس عليكم على خير هانيين، كي بقيتوا داخل المغرب وخارج المغرب، نتمنىكم ديما تكونوا على خير وبخير بصحة جديدة ان شاء الله. وانتم تشاهدوا معي هذا الفيديو. اليوم اخوتي العزاز الغاليين صبنا انا وبنتي مريم، صبنا الحويجات وقدينا وصاوبنا الغداء ودخلنا توضينا صلينا ارتحنا المتتبعين الزوينين. من بعد ما ارتحنا دابا ودنت العصر، راحت العشية، توضينا وصلينا العصر، الله يقبلها يا ربي يا كريم. دابا خليت بنتي مريم ادمونطي واحد الفيديو تدخل له الصوت، وانا خرجت نشوف هاد الحوايج واش جابسين ولا ما جابسينش. الا ما جالسينش غنطلق لهم الدراري ديالهم هكا مازال باردين باش يروحوا جالسين. حين كنا هنايا نوجدوا الغدا خليناهم مجموعين، ولكن دابا غنطلقهم باش تضرب فيهم الهواء. هانتوما العزاز ديالي طلقتهم باش تضرب فيهم الهواء ويجبسوا. والكران ها هو سقاهم دابا هاد حميد وجا. دابا العزاز الغاليين خليت الغلاي داتاي، لقيت الغلاي وخليته يطيب باش نعمر كويس ديالاتاي. ودابا غنشوف الحوايج اللي جبسوا وغنطلع معكم، نطلع معكم كراسة كما هادو. نطلع الطبلة، راكم عارفين التصوير. مريم ما عندهاش سيبوره، شي سيبوره هنايا باش نحطها قبالتي. وقف التليفون مع الحيط. هانتوما شوفوا واحد الاجواء ديال العشية، يا سلام. دابا انا حطيت الطبلة هنا، نقصروا المتتبعين الزوينين، نقصروا انا ومريم هنا الكراسة ديالنا. سمحوا لي على هذا التصوير، نتمنى يعجبكم ويجي خفيف ظريف على قلوبكم العزاز الغاليين. هانتوما انا غادي نشوف الحوايج باش جالسين، باش غادي نجيب الشبكة ونجمعهم. جالسين شي مازالين شوية، واحد الاجواء يا سلام. شفتوا على اجواء. نتمنى يعجبكم هذا التصوير ويجي خفيف ظريف على قلوبكم، والمناظر هذه العشية حتى هي تعجبكم العزاز ديالي. واحد المنظر ما نعاود لكمش، يجي غزال تبارك الله ما شاء الله. تحية للناس تاع عين صياخ واحد واحد، وتحية للناس البادية واحد واحد، الناس الله يعمر لهم الدار، والاجواء عندهم زوينة تبارك الله ما شاء الله. وشكرا للمتتبعين العزاز الغاليين ديالي اللي دخلوا عندي واللي واقفين معاي، شكرا للناس اللي زادوني abonné ووصلوني واحد الفرحة اللي ما كنتش حالمة فيها، ما نكذبش عليكم العزاز الغاليين. الله يجعل سيدي ربي يوقف معاهم ويعطيهم داكشي اللي ناويين في الخاطر ديالهم يا ربي يا كريم. واش غنقول لكم العزاز ديالي، راني فرحانة والله العظيم الا فرحانة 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 بزاف زعما مع بنتي مريم. الله يجعل سيدي ربي يفرحها من عند الله، والله يجعل ربي يوقف معاها، الله يعطيها كل ما اتمنى في خاطرها يا ربي يا كريم. والله يحفظ لها البنوته ديالها اللي هي ساره، الله يحفظها لها، والله يجعل ربي يوقف معاها ويعطيها كل ما ناوية في خاطرها. والله اخوتي العزاز الغاليين قسما بالله العلي العظيم ما حاسه براسي بحال جالسة جماعة مع فاطمة الزهراء بنتي ومع محمد ومع خديجة، ومسكينه تقول لي اللي صوت خالتي. وبغيت باش نمشي المتتبعين العزاز الغاليين، بغيت باش نمشي بحالي، قالت لي لا والو خالتي ولفتك وجيتني في واحد الوقت، اللي انا محتاجه وباقيه خالتي عيانه وراك عارفاني العملية وانت جيت راسك زعما ماشي، ولكن انا ما جيتش راسي المتتبعين باش تكونوا عارفين، انا ما نكذبش عليكم، انا جيت من اجل المتتبعين. انا المتتبعين العزاز الغاليين ديالي انا حاطه النمرة، راكم عارفين انا حاطه نمرتي ديما نحطها في القناة ديالي. ومن بعد جيت لعند مريم نهنيها وحضرت السبوع، حلفت عليا بالله عاود ما حضرت السبوع حتى جلست سيمانه. دابا هذا طلعت للدار وجلست وارتحت. بقاو يتواصلوا معايا الناس يقولوا لي والو ترجع عند مريم، تعرفي انك ثقة وانت مزيانه وهي مزيانه والو. الناس اللي داخلين عندي في الواتساب اللي يبغيو مريم كاملين، شحال من وحده تواصلت معايا، شحال من واحد، من رجال من عيالات من زعما مخلطين، ماشي باش ما نكذبش عليكم ماشي واحد ولا جوج اللي قال لي سير لعند مريم. قلت لهم صافي ان شاء الله ما يكون على الخاطر. صافي تشاورت مع وليداتي وتشاورت مع راجلي، صافي انا بغيت نرجع نجلس مع مريم واحد 5 ايام ولا 6 ايام ونرجع لعندكم. كلشي زعما قالوا لي سير ولادي كاملين الحمد لله والشكر لله. الله يحفظهم لي يا ربي يا كريم، الله يجعل ربي يوقف معاهم ويعطيهم كل ما يتمناو في الخاطر يا كريم يا حنين. كلشي زعما ساعدوني، قالوا لي سير ماشي مشكل. وانا من طبعي زعما نمشي عند بزاف الناس، لهلا يحشمني حتى مع شي واحد، وبزاف القنوات اللي مشيت لعندهم. نشكرهم من هذا المنبر، تحية ليهم كبيرة جميع القنوات اللي مشيت عندهم كاملين، شكرا لهم من القلب، وكاملين جبت عندهم متابعين، وكاملين بارطاجاوني، وكاملين وقفوا معي. ونتمنى يكون ال partage ديال الله تعالى وبركة هو اكثر. الحمد لله والشكر لله. ومن بعد ما جيت عند مريم كان واحد الهجوم عليا كثير من عند المتتبعين، من عند الجيش ديال مريم. الحمد لله والشكر لله، ليه الحمد والشكر. كان واحد الهجوم اللي هو كثير وعجبني الحال. الله يجعل في هالباب المغرب، انا جيت نجمع الحوايج دايرة فيديو. الله يجعل سيدي ربي كل ما تلقى لي بصمة يا ربي تبتالو صحة وتبتالو ميزان مقبولة يا ربي. اللي مريض الله يشافيه، واللي مشجون الله يطلق في سراحه، واللي ما عندوش وليدات يا ربي تكرمه، ويا ربي تفرحه، ويا ربي تعطيه شي نقله حلوة ان شاء الله يا ربي. واللي تبعني وصافي انشكره من القلب، واللي تعاون معي انشكره من القلب. وانا محتاجاكم العزاز الغاليين، وجيتوني انا صبرت بزاف مده واحد المدة ديال 5 سنين وانا انتقاتل على هالقناه. ودابا بغيتكم العزاز الغاليين تكملوا لي 100K ان شاء الله يا ربي، وتفرحوني بها. ولو انا عمري ما فرحت بشي حاجة في القناة، ما درت لا ديال 50K لا 60K لا 70K، عمري ما فرحت بها، وخليت الفرحة ديالي كاملة مجموعة 100K ان شاء الله يا ربي. خليتها 100K، نتمنى توصلوني 100K وتبارطاجيوني وتوقفوا معاي وتعاونوا معاي بالجيمه ديالكم، كومونتيرات الزوينين. نحماق عليكم الناس الزوينين، الله يجعل ربي يعطيكم كل ما اتمنى في الخاطر. دابا غندخل الكوزينة باش نعمر كاس داتاي الغليم، راه الا يعيط عليا نعمر اتاي ونجيو لهاد الدكانه الزوينة الغزالة. هانتوما انا الطبلة ها هي حطيتها ما شاء الله. نبغى نهود نعمر اتاي، نوض البنوته ود الاخر يسرى، تحية ليسرى من هنا جبتها باش تعرفوا كلشي راه عزيز عليا العزاز الغاليين. تحية ليسرى، تا هي جبتها قلت لك ود نوض يسرى، وهي سميتو ستيتوا حميد، ها هو ماجي. السلامة حميد. دابا نمشي نجيب اتاي ان شاء الله يا ربي ونرجع معكم.